توا قاعدين تشوفوا كيفاش الدنيا قاعدة بشوي بشوية تظلم، سبحان الله. احنا خسوف كلي للشمس هوني في كندا. توا قاعدة بشوية بشوية تظلم، هاكا قاعدة تظلم تظلم. توا احنا عندنا الوقت 3:26 متاع العشية. شوفوا الدنيا كيفاش ظلمت سبحان الله. هذاك ضوء الشارع مفزت شوية، والشمس نجموا نشوفوها، نجموا نغزروا لها سبحان الله. تحسها كيما طبق الفضة بالضبط، هوني ما تنجمش تتشاف، اما سبحان الله. شوفوا الدنيا كيفاش ظلمت، تقوش علينا معناها في اخر المغرب. توا 3:25 بتوقيت مونريال، والدنيا ظالمه ظالمه. اغزروا شوفوا كيفاه tout d'un coup هكا ظلمت. هي بدات من الساعتين وشوية تاع العشية، وتوا l'éclipse totale تو مشدوم تقريبا 5 دقائق وبعد يرجع تمشي في الرجوع. سبحان الله. صار ما نجمش نوريكم بالباهي، اما فيها ياسر منظر مزيان باش نحاولوا نصوروها بالتليفون. لاخر نهبط لكم بعديك تصاور ان شاء الله. توا باش يرجع بالعكس، توا باش ترجع الدنيا بشوي بشوية تظلم، تضوى. هيك قاعدة تقوى. توا ما عادش نجم نغزر لها ساعة، كنا نجمو نغزر لها حتى من غير lunettes. وسبحان الله الدنيا بردت، معناها تحس درجه الحرارة. اغزروا كيفاش الدنيا قاعدة تضوى بشوي بشوية، خاطر الشمس قاعدة ترجع. سبحان الله. معناها تحس درجة الحرارة ياسر طاحت، بردنا معناها، أو الدنيا قاعدة تضوى سبحان الله، تخش عليها projecteur في عرس. شوفوا كيفاش توا ولات ياسر ضاوية، شوف الدنيا كيفاش رجعت ضويت توا. ساعة كنا نجمو نغزرو لها directement، أما تو ما عادش معناها قوية ولات، وضوها ابيض. في المرحلة الاولى نتاع الكسوف كان الضوء اصفر، هكا تقش عليه الضوء الاصفر، توا ولا يعطي على الضوء الابيض قوي قوي قوي، تقش عليه projecteur، تقش عليه تو في بداية هكا شروق الشمس في الصباح تحسها سبحان الله. وتوا ثم العصافر وقت الخسوف الكل سكتوا، وتوا رجعوا يزقزقوا سبحان الله. والضوء ابيض ابيض ابيض، تحسوا هكا الابيض اللي عاطي على ال dégradation نتاع الازرق. الساعة كانت الاصفر، معناها les dégradations نتاع الاصفر. الدنيا كيفاش رجعت بيضة، تقولش عليه projecteur قوي كيما نشوفوهم في les projecteurs نتاع العراس سبحان الله. ال dégradation تاع الضوء مش كيفاش نفسرها لكم هوني، تحس تخش عليك انت في بيت ومعمول هكا ال projecteur هكا spot الابيض، نفس ال rendu، نفس الاحساس، مش كيما الضوء العادي نتاع النهار. ما تغزرش directement كان بالوحدة. باش نحاول نحط ونشوف تنجمش تعطيكم. برد وتحس بروحك وتشوف الدنيا مضببه، tu as l'impression اللي انت كيما وقت تغزر ياسر للشمس وبعد تحس الدنيا ندرا كيفاه، pourtant مانيش نغزر لها يتسمى directement. هاك الدنيا ريتو ال différence في الاضاءة هيك، خاطر من جهة هيك تضرب الشمس عليها، والجهة هيك جاية تسمى ورا الشمس، تحسها اقل اضاءه. برد، ودرجة الحرارة تحس ال différence، معناها تحس هبطت فرد ضربه السخانه. اما تو ساعة بردنا بردنا. في اول نقطة وقت خرجت الشمس، واول نقطة معناها وقت دخل القمر، يعملوا هكا كل point تقوش عليها سبحان الله نجمه، معناها تقوش عليها خاتم كيما الخاتم سوليتير، كلها مدورة في الوسط كحلة وعلى جناب بيضة تلمع كالفضه، وفيها هكا كعبوره صغيرة كالنجمه تشعل. تو ما هكا ما تتشافش. الساعة صورت لكم شوية بال lunettes، عملت الفلتر، توا رجعت ضويت، اما ماهوش الضوء، سبحان الله ماهوش الضوء الاصفر نتاع النهار العادي، تحسوا ابيض، الضوء ابيض ابيض. Bon حاولت ساعات نعملكم هاي كريتوها كيفاش مازالت مغطيه تقريبا les deux tiers نتاعها مغطيين، تو ما وصلنا للنصف. Bon التليفون سبحان الله مش كيما تشوفوا بعينيك كيما تشوف بالتليفون، حاولت نوصف لكم ال maximum. ثم صاروخ طالع، طيارة ولا صاروخ؟ العباد الكل البرا بال lunettes، j'ai pas le droit يعني نفيلميهم، لكن صغار وكبار بال lunettes ويتفرجوا من الساعة. هيك حاسين هذيك الكرواسون الصغرونه، هذيك الشمس مغطيه بالكاميرا. Bon توا juste شوية برك بدا يظهر نتاع الشمس، مش ال entière même pas، ما يجيش un tout petit peu، معناها مش برشا حسب ما نشوف بعيني. C'est juste هكا عرجون صغير تخش عليه القمره في اول الشهر، هيك علاش الدنيا مازالت باردة والضوء مازال خفيف، تخش عليه هكا وقت الشروق. هكا هكاك كرواسون. حاسيلو حاولت نعيشكم شوية الاجواء، مش كيما تشوفها وتعيشها، مش كيما تتعدى فيديو، mais حاولت ال maximum نعطيكم ce qui se passe. لازم الفلتر يكون على الكاميرا الكل مش تنجم تشوف. هيك وقت l'objectif يقبل برشا ضوء تولي floue، ما عادش تنجموا تشوفوا voilà. هيك مازالت او تو قاعدة تقوى، تو رجعت السخانه، الضوء l'orangé الاصفر نتاع الشمس، تو بدات تحسها تسخن. ساعة كانت سخانه معناها lumière froide، وتوا ماشية وتسخن، ماشية تحسها قاعدة تصفار تحمار. ثاني هكا ريتوها صغار نتاع الحومه يلعبوا يعيطوا. هاكا ها. هاي صار الوقت باش نمشي نخدم على روحي. نبقيكم بخير ان شاء الله، كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله ربي يسعد ايامكم واوقاتكم ويتقبل طاعاتكم، ونتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. Bye bye.